حفاوة لهم في تاريخنا صولة وجولة يا ابن دعلان تستاهل الحفاوة والكرم شيمت باينات وصولة أرسلها يا عمي بكل هداوة ولا أجامل في كلام لك أقوله بقصيد سخرتها بكل طراوة سقتها بأبيات ما هي منقولة بخطوط نسجتها من عود جاوة بالمحبة جعلتها لك موصولة جريت صوتي بموال كل حلاوة في طيبة خلدي بالحب مجبولة ونظمت القاف بهدوء ورساوة بأبيات بالوفا والخير مدلولة وطرستها لك بكل قوة وضراوة أبدعت الحرب بأوزان مقبولة ولا جاني في ذلك أي رخاوة بل كتبتها وضررت الليل بطولة وأقول العم الكفو مثلك خاوة ما شفنا في خوتك أي مدلولة أنا أشهد ما هي بخوة رخاوة يا سلطان الطيبة فيك محلولة بقلبك بقلبك اللي واضح فيه نقاوة طيبة ومحبة فيك مشمولة تستاهل منا الغلا والحفاوة يا من أقبلت بالمحبة المبذولة ومن يغليك يستاهل استماوة ومن عاداك السيوف المسلولة نعاديه ونجيد له بالعداوة ونسأل الله يكفيك شره وذلوله ويبعد عن قلبك الشقاوة ختامها المسلم غاية مأمولة على نبينا عشية وغداوة يصلي ويتبع جميع قوله وفعوله والحمد لله سامحوني إذا كان طولت ولكن عمي سلطان يستاهل الحب والوفاء والطيبة أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يدخل جناته هذا الرجل الذي يخدم العائلة بصمت وطيبة نسأل الله أن الله يوفق هذا الوجيه والسلام عليكم.